السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. المهم كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغادي نشارك معكم واحد الشوربه اللي كتجي لذيذه بزاف وزوينه بالاعشاب، فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى اخواني اخواتي ما تنساوش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. ودابا ان شاء الله غندوزو للطريقه ديال هاد الشوربه هذه. هنا كما كتشوفوا عندي البسباس واحد شويه، يعني واحد 3 ديال القطع ديال البسباس، وعندي شويه ديال الكرافس، عندي بصله صغيره، المهم دايره واحد شويه ديال البوارو، عندي واحد 2 حبات ديال الثومه، عندي هنايا التوابل ديال الشوربه، وعندي الفلفل الاسود، وعندي الملحه. هنايا عندي اليازير او الازير، عندي الكرويه، عندي شويه ديال حبه حلاوه، شويه ديال الزعتر، وشويه ديال النافع. هنا اول حاجه غادي نقردو هذاك البوارو، غادي نعاود نقرد البصله حتى هي نقطعها كقطع صغيره، من بعد غادي نقطع داك البسباس حتى هو. وبالنسبه لهاد الكميه هذه ريلا كتخرج 2 ديال الازلايف، يعني كتخرج كميه قليله. فالمهم بالنسبه للكميه كتبقى على حسب يعني هذا العدد ديال الافراد. المهم هنا في الطنجره كنديروا شويه ديال الزيت، كنديروا هنايا البصله وداك البوارو، تنخلطوا هاد المكونات كلها مزيان، كنقليوهم واحد شويه. من بعد غادي نزيد عليهم البسباس، وهنا غادي نضيف عليهم الثومه، المهم غادي نقلي هاد الخضره مع بعضياتهم. غنزيد هنايا الكرفس حتى هو، صافي. من بعد غنضيف ليها الماء القيس اللي غادي طيب فيه هاد الخضره هادي. وهنا غادي نضيف هذا التوابل ديال الشوربه والفلفل الاسود والملحه، ومن بعد انا غادي نزيد دوك الاعشاب. صافي غادي نخليها دابا طيب. وهنا كما كتشوفون غادي نزيد لها واحد شويه ديال القزبر المعدنوس من بعد ما قربت صافي طيب. ومن بعد ما طابت كانت على هذا الشكل، فهنا دابا غادي نطحنها مزيان. هنايا بالنسبه اللي يقدر يشربها بهذه الطريقه، يعني حيت كيبقاو شويه دوك الاعشاب شويه يعني شويه شادين. وبالنسبه اللي عنده على اي الخلاط اللي كيطحن ليه مزيان، فراه ديك انا احسن. المهم واللي ما عندوش فيضطر يصفيها، يعني هكا تصفيو باش كتجيكم تقدروها كدوزوها. فهي صراحه كتجي لذيذه بزاف وزوينه، كنتمنى انكم تجربوها. المهم هنايا رافقتها بواحد هكا بالبيتزا. ومهم كانت هذه وجبه ديال العشاء هكا خفيفه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى توفيق الجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.